السلام عليكم البنات، لاباس عليكم بخير؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. نبداو كلامنا ان شاء الله بالبسمله. بسم الله توكلنا على الله ولا حول ولا قوه الا بالله. البنات كنت حطيت لكم واحد الفيديو فيه الموديلات ديال الملابس الاطفال التركيه ذو جوده عاليه، وبزاف ديال البنات قالوا لي بلي بغاو يشوفوهم، يعني يشوفوهم هكا فيديو او لا فوتوغيل. انا دابا غادي نوريكم الموديلات هكا المباشر، وفي نفس الوقت غادي نوريكم لي طاي اللي هما بقاو عندي، واي واحد بغى شي حاجه يدير لي سكرين الموديل اللي عجبو ويحطوا لي في الواتساب. انا غادي نحط الواتساب في صندوق الوصف. غادي نبداو بالموديلات اللي بقى عندي غير طايه، يعني اللي بقى عندي منو غير حبه. غادي نبداو بهم. بسم الله. نبداو بهذا الموديل هذا. وراه غادي تلقاوهم في التصويره اما هنا غادي تلقاوهم في هكا على شكل تصويره باش عاوتاني كيكونوا واضحين. بقى عندي هذا الموديل هذا الموديل بقى عندي منه طايه وحده، هي 7 سنين 8 سنين، ولكن راكم عارفين الملابس التركيه دائما كتزيدوا طايه. دونك هذه راها كتلبس مول 6 سنين، يعني البنيه عندها 6 سنين غتلبس هذا الموديل هذا بالسريويل ديالها. كيجي من التحت هكذا فيه الباندا. راكم عارفين الملابس التركيه راه الجوده ديالهم ما نحتاجوش نتكلموا عليها. بالنسبه لهذا الموديل هذا داير 190 درهم. هذا الموديل هذا داير 190 درهم. كيف ما قلت لكم هذه البياسه هذه اللي هي 7 سنين 8 سنين كتلبس طايه تاع 6 سنين، يعني 6 سنين واخا تكون وافيه غادي غتلبس هذا الموديل هذا. هذا بقى عندي منه موديل واحد. كيف ما قلت لكم كل موديل وريتو لكم غادي تلقاو الصوره اما هنا في يعني على شكل تصويره باش يكون الموديل واضح. اما تلقاو لابسه هكا واما تصويره. هذا الموديل هذا فيه 3 بياس. كيجي بالسروال فيه هنا الفرور، كيجي فيه هذا الموتيف هذا هنايا، وكيجي لتحت البودي ديالو، وكيجي من الفوق بكاب. من الفوق كيجي بالكاب ديالو، والكاب حتى هو تيكون فيه نفس الفرور اللي كاين في السروال. وبقات ليا فيها طايه 4 سنين 5 سنين. دونك راها غتلبس 3 سنين 4 سنين، اما 5 سنين 5 سنين غاديش تلبسها، غادي تجيها حدو قدو. يعني هادو راه بقات ليا منهم غير حبه هاد الطايات اللي قلت لكم هما اللي كاينين. عندي هاد الموديل ديال ميكي ماوس هذا عندي فيه 2 طايات. عندي فيه 5 سنين 6 سنين. هذا الموديل غادي يلبس 4 سنين 5 سنين. عندي 4 سنين 5 سنين، دونك غادي يلبس 3 سنين. وكيبقى عاوتاني اللي الوليد ديال البنيه ديالو يعني الطايه ديالها يعني ما وافياش والطايه ديالها عاديه نورمال، راه غتلبس نفس الطايه. الا كانت انا 4 سنين 5 سنين وهي عندها 4 سنين راه غادي تلبسها، حيتاش على حسب البنيه كيفاش دايره. غادي نفتحو معكم باش تشوفوا. كيجي حتى هو 3 بياس. كيجي هنا بهاد لي موتيف هذا هنا ميكي ماوس. كتجي البودي ديالها هكذا، وكيجي الطروا بيس ديالها هكذا بهاد لي موتيف هذا. هذه بياسه 3 بياس دايره 230 درهم. اللي بغاتها تسكرينيها وتحطها لي في الواتساب. هادو بقات لي منهم 2 حبات، وهاد الطايات هادو اللي قلت لكم. غنفتح معكم هذا الموديل هذا.
اللي بقات ليا فيه 3 ديال الحبات. عندي 7 سنين 8 سنين، وعندي 4 سنين 5 سنين، وعندي فيه 5 سنين 6 سنين. هادو لي طاي نورمال، هادو البنيه شحال يعني العمر ديالها غتلبسو حيت كل وحدين والعمر ديالهم كيفاش دايرين. كيجي هكذا، كيجي السريول ديالها هكذا، حتى هو كيجي فيه نفس لي موتيف اللي كاينين في الصدر ديال الفوقاني ديال هذاك البودي الفوقاني. هادو دو بياس دايرين 190 درهم. بقات لي فيه 3 كيف قلت لكم لي طاي اللي قلت لكم بقاو فيهم. دابا حنا باقيين مع البنات، منين سالم البنات ندوزو للولاد. هذه هاد الموديل كيجي بزاف، نشوفو معكم باش كيجي هكا كابيتشو. كيجي الكابيتشو كيجي هكا السريول تاعو. هو هذا الموديل هذا داوه مني الناس، كاين اللي داه يلبسوا البنيات وكاين اللي داو يلبسوا الاولاد على حسب. هذا راه ماشي اورانج البنات، ما عرفتش علاش جاي باين اورانج، راه هو قرونه مع فيه هاد لي موتيف هادو عكسوا اللون، مع اللون تاع الطبله عكس اللون تاعو. اما هذا راه قرونه ماشي اورانج. هادو بقاو لي فيه جوج تاع الحبات. بقى لي فيه 4 سنين 5 سنين. هذا الموديل هذا 4 سنين 5 سنين يلبس 3 سنين 4 سنين. وبقات لي فيه 5 سنين 6 سنين يلبس 5 سنين. بالنسبه لهذا الموديل كيف ما قلت لكم، اللي بغى شي حاجه يسكرينيها ويحطها ليا في الواتساب، نصيفطها في اي مدينه كان في المغرب. غنبقاو مع البنات. نخلي هاد هاد الخفيف باش كل موديل راه كاين في اللومبالاج تاعو. كاين هذا الموديل هذا كيجي هكذا فريويل، هاد لي موتيف والوريطات. هاد لي موتيف راهم قرونه كيف ما قلت لكم، راه غير الضو تاع الطبله مع هاد القرونه وعكس اللون. هذا راه قرونه ماشي قرونه ماشي اورانج هكا. كيجي هكا. هادي دو بياس، هادي ما قلتلكمش واقيلا الثمن ديالها. هذا الموديل هذا اللي راه دوزنا دابا هذه 190 درهم تقريبا، كاع دو بياس 190 درهم. هذه الوريضات عندي فيها بقات لي فيها طايه 4 سنين 5 سنين، بقاو لي فيها جوج، وبقات لي فيها طايه 7 سنين 8 سنين. دونك هاد 7 سنين 8 سنين راه تلبس 7 سنين، وهاد 4 سنين 5 سنين تلبس ل5 سنين. بالنسبه لهذا الموديل هذا كنت طويله داك الموديل الموف، عندي فيه جوج تاع الوان. عندي هذاك الموف وعندي هذا الموديل هذا. عندي فيه جوج الوان، عندي هذا الموف هذا وعندي هذا الكاشيري. تيجي هكذا، كل لون واخد الحلاوه ديالو على حسب عاوتاني كل واحد والالوان اللي كيبغي والالوان اللي كيجيو له مع بناته. يجي هكا. بالنسبه
بالنسبه لهذا الموديل كنظن حتى هو بقى لي فيه شي 3 تاع الحبات. نقول لكم لي طاي اللي بقاو فيهم. بقات لي 9 سنين 10 سنين، بقات لي 7 سنين 8 سنين، بقات لي 5 سنين 6 سنين، 4 سنين 5 سنين، يعني 4 سنين 5 سنين و5 سنين 6 سنين و7 سنين 8 سنين و9 سنين 10 سنين. بقاو لي فيه 4 ديال الحبات هاد الموديل هذا. باقي مع البنات تاع البنات. هاد الموديل بقاو لي منه 3 ديال الحبات، 3 عندي فيهم لي طاي، عندي فيهم لي طاي 4 سنين 5 سنين و 5 سنين 6 سنين 7 سنين 8 سنين. نوريكم كيفاش كتجي هكا سورفيطه، كيجي هكا بالفوقاني ديالها. حتى هذه 190 درهم. كما قلت لكم بقاو لي 3 في لي طاي اللي قلت لكم بقاو فيهم. كاين عند هذا الموديل هذا تا هو ديال البنيتات. هذا كيجي 4 بياس، كيجي هذا الفوقاني هذا البريندا ديالو والبودي تاعو والسروال. هذا بقاو لي فيه غير 2 حبات، بقاو لي فيه 2 حبات. بقات لي 4 سنين 5 سنين وعامين 3 سنين. دوكا هي عامين، بقات لي فيه عامين و4 سنين 5 سنين. بقاو لي فيه 2. هذا 230 درهم. 3 بياس 230 درهم و 2 بياس 190 درهم. هاد الموتيف هادو كيعجبو البنيتات. تبقاو لي فيه 2. بقي لي فيه هادو، بقاو لي فيه 3 بقاو لي فيه عامين 3 سنين 4 سنين 5 سنين 3 سنين 4 سنين. دونك بقى ليا فيه كيف قلت لكم عامين 3 سنين. حتى اللي يلا غتقفل العام غتلبس هاد الموديل هذا، اللي يلا غادي تقفل العامين غتلبس هاد الموديل. تكون عندها ديك عام ونص هكاك راه تلبس هاد الطاي ديال عامين. 4 سنين 5 سنين و 3 سنين 4 سنين. بقاو لي فيهم 3. كتجي على هاد الشكل هذا. كيجيو 3 بياس. كتجي بهاد البودي
والسريويل تاعها. هذه حتى هي 230 درهم. بقاو لي فيه 3 ديال البياسات في الموديل اللي قلت لكم. هذه اللي قلت لكم حتى اللي يلاه غادي تقفل العام ونص. هانتوما لحقاش راه ما وافياش بزاف. شفتوا ها هي التنيديله الثانيه. دونك اللي عندها عام ونص غتلبس هذا الموديل هذا، تلبس هاد الطايه هذه 230 درهم. كتجي 3 بياس. قلنا موديل واحد في البنات. عندي فيه 3 ديال البياسات. عندي 7 سنين 8 سنين، وعندي فيه 3 سنين 4 سنين، وعندي فيه 5 سنين 6 سنين. كيجي 3 بياس حتى هو 230 درهم. كيجي بهاد لي موتيف ديال ميكي ماوس. البودي تاعو و السروال تاعو كيجي فيه ميكي ماوس هكا في هنايا في السروال. هذا حتى هو 230 درهم 3 بياس. بقاو لي فيه 3 في لي طاي اللي قلت لكم. نوريكم واحد جوج بياسات عندي خارج نطاق ديال تركيا. هادو ماشي تاع تركيا. عندي واحد عندي تاع زارا. هاد الكبوط هذا تاع زارا بقى لي فيه غير هاد الحبه هذه تاع زارا. هذا ب70 درهم. هذا البنيته تلبسو بنيه عندها فيه 7 سنين. تلبسو بنيه عندها 6 سنين الا كانت وافيه. 6 سنين و7 سنين. 6 سنين 7 سنين تلبس هاد الموديل هذا. 6 سنين الا كانت وافيه، اما هو تاع 7 سنين. وعندي هذا الموديل هذا هذا هو تاع زارا. هو راه مكتوبه فيه 3 سنين 4 سنين، ولكن هو راه كيلبس غير عامين. كيلبس عام ونص، ما بين عام ونص عامين ما يلبسهاش. هذه عامين ما يلبسهاش. غنشوفوا معايا. شتي راه صغير. الطاي ديالو جايه صغيره. مازال السروال راه طويل شويه، مي الفوقاني راه ما يلبسش عامين. اذا كانت شي عامين ضعيفه. هذه 100 درهم. بقاو لي غير هاد الحبه حبه من تاع زارا. دونك سالينا البنات. دابا غادي ندوزو للولاد. بالنسبه للولاد عندي هذا الموديل هذا. عندي فيه جوج تاع الحبات. عندي فيه عام يلبس، يعني ديك 9 شهور عام. وعندي فيه 5 سنين 6 سنين، مي هو يلبس غير 4 سنين. هذا يلبس 4 سنين، يعني دونك عندي 4 سنين عام. كيجي هكذا. هذا راه بلو مارين بلو غوا هذا. هذا كيجي 3 بياس. هذا الموديل هذا كيجي 3 بياس. كتجي الطرابيشه ديالها. السريويل كيجي قندريسي. السروال كيجي هكا قندريسي. بنات وانا كنوريكم كل وحده كتشوف هكا في يدي غتعرف يعني واش غتلبس ولدها ولا ما غاديش تلبسو. فهمتي راه حنا العيالات راه كنعرفوا وليداتنا شحال كيلبسوا، يعني ما كنديوش كاع على الطايه شي مرات. يجي هكا كيجي قندريسي. يعني حتى اللي عندها الوليد عنده 5 سنين وهو يا ضعيف راه غتعرف هذه واش غادي تجي ولا ما تجيش. هذه فيها 5 سنين 6 سنين.
المراه اللي عندها الوليد ديالها كان عنده 5 سنين وعارفه واحد ضعيف وغادي تجيه دونك راه هي غادي تعرف. غير انا كنوريكم هكا راه اكسبري كنوريكم مزيان هكا باش تعرفوا لي طاي واش غادي تجي قد ولادكم او لا. هذه كيف قلت لكم بقاو لي فيها جوج تاع الحبات عام و 5 سنين 60 وانتم غادي تعرفوا من خلال اللي كنوريكم غتعرفوا الطاي ديال ولادكم. هذه دايره 200 درهم. هاد الموديل اللي وريتكم داير 200 درهم. ندوزو الموديل الاخر ديال بارا. هذا كيجي دو بياس. الموديل هذا كيجي دو بياس كيجي هكا. هذا الموديل هذا بقاو لي فيه جوج حبات. بقات لي سمحوا لي بقات لي فيه 4 سنين 5 سنين بقات لي فيه 7 سنين 8 سنين جوج حبات. مي هاد 4 سنين 5 سنين غادي تلبس 4 سنين. هاد 7 سنين 8 سنين غتلبس 6 سنين 7 سنين. مول 8 سنين ما غيلبسهاش. هذه دايره 190 درهم. عندي هذا الموديل هذا بقاو لي فيه جوج تاع الحبات. بقى لي فيه 9 سنين 10 سنين غيلبس 9 سنين 7 سنين 8 سنين غيلبس 7 سنين. كيجي دو بياس تيجي هكذا. كيجي بالسريويل تاعو كيجيو فيه هاد لي موتيف كيجي هكا. كيجي فيه هاد لي موتيف هذا هكا كيمشي هابط ديك السيده. قلت لكم هادو بقاو لي فيهم جوج حبات. ندير لكم الموديل قبل الاخير. ندير جوج موديلات ديال هذا وواحد اخر. هذا 3 بياس بقاو لي فيه جوج تاع الحبات. بقات لي فيه 7 سنين 8 سنين تلبس 7 سنين تلبس حتى 6 سنين الا كان وافي. بقات لي فيه 5 سنين 6 سنين تلبس 4 سنين 5 سنين. كيجي 3 بياس تاع البارا حتى هو اللي اطفال اللي محبين البارا محبين العسكر وهذا وتعجبوهم هاد لي موتيف بزاف. كيجي البودي ديالو في النوار كذا. كيجيو هاد لي موتيف هادو هنايا. السروال تاعو كيكون في الكري. هادو كيف قلت لكم بقاو لي فيهم جوج لي طاي اللي قلت لكم. اخر موديل بقى ليا ديال كينزو. بقاو لي فيه 3. غنبقى نصدعكم شويه باش خرجيت دابا. بقات لي فيه 4 سنين يلبس 12 عام. بقات لي فيه 8 سنين يلبس 6 سنين و12 عام يلبس 10 سنين. بقاو لي فيه 3 بقى لي فيه 10 سنين 6 سنين 12 عام. تيجي بالسريب ديالو هكا كرونه. يجي فيه باندا من التحت السروال. كاع هاد البنات كاع هاد الموديلات اللي وريتكم مع البنات راهم تاع تركيا
و الملابس اللي كتكون ماشي تاع تركيا وغير مقلده راه كتكون باينه. بحال دابا هاد الموديل هذا راه خارج مقلد، مي راه ما فيهش هاد كينزو هكا بهاد هكذا، ما فيش بزاف ديال الحوايج، ما فيش هاد السنته هادي، بزاف ديال الحوايج ما فيش، يعني بلا ما نهضروا على لا كاليتي ديال الثوب كيفاش دايره. خلاص هاد الموديل اللي داز ديال بارا 3 بياس داير 230 درهم تقريبا، كاع 3 بياس دايرين 230 درهم، الا هذاك اللي بالطريبيش داير غير 200 درهم. كيجي هاد الموديل هكذا سريويل و الجي ديالو كيجي هكا. هذا هو اخر موديل وريتكم البنات. شفتوا معايا السلعه ديال تركيا ديال الاطفال، لا كاليتي ديالتهم غزاله، ما نحتاجوش ندويو في الحوايج ديال تركيا، راهم كلهم زويونين ولا كاليتي ديالتهم زويونه. اللي بغات شي حاجه البنات كيف ما قلت لكم غادي نخلي لكم الواتساب ديالي في صندوق الوصف، سكرينيو الموديل اللي نتوما بغيتيوه ودخلوا عندي الواتساب وحطوه ليا، غادي نصيفطو لكم فين ما كنتو في المغرب. اذا عجبكم الفيديو ديروا لي لايك، وما تنساوش الاشتراك والضغط على زر الاشتراك، زر الجرس باش يوصلكم كل جديد ان شاء الله. وشكرا بزاف، ومرحبا باي وحده بغات شي حاجه، مرحبا بكم البنات معايا. السلام عليكم.